السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وبعافية وزي الفل. في البداية ما تنساش ان انت تصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم. ما تنساش الصلاة على الحبيب، مهمة جدا. بعد ما صليت على الحبيب تعالى نتكلم على مجموعة الحزن التي تخيم على الخطيب. انا عايز اقول لك ان في خبر كويس هنتكلم عليه كمان شوية على الكهرباء، بس قبل ما نتكلم على كهرباء انا حابب اتكلم على مجموعة الحزن الذي يخيم على الخطيب. واحد يقول لي يعني ايه مجموعة الحزن التي تخيم على الخطيب؟ بص كده يا جدع معايا البوست يعني مجموعة البوستات اللي نازلة دي قدامك. زي ما انت شايف بدأت بان الخطيب كان موجود وطلع يجري اول لما يعني الفرقة خسرت، وقعدنا بقى ننزل بالحزن يخيم، الحزن يخيم، الحزن يخيم، الحزن يخيم. ده طبعا السيد اسلام اونست، وهو بيعمل مجموعه متنوعه من الحزن يخيم على الكابتن محمود الخطيب. الفكره بقى ان بعد كل الليله دي كلها، وشوف انت عمال يغير كل شويه في صيغه البوست بعد كل ما بيتعرض لهجوم اكتر، لان الناس طبعا كشفت الليله ان الصوره دي اللي هو حاططها واللي عمل عليها الفيلم في البدايه، ان الصوره دي ترجع لفتره سابقه او في عزا في 2019 كان الخطيب موجود فيه وكان قاعد في العربيه بتاعته. فالصورة قديمة يا سيد اسلام، والحزن ما كانش بيخيم على الخطيب والراجل ما كانش موجود اصلا في المكان. طيب نعمل ايه بقى؟ بدل ما نطلع نقول والله يا جماعة الخير معلش احنا اسفين والله كتبنا الخبر كده، حد اداني معلومة خاطئة، اي حاجة من الحاجات اللذيذة اللي ممكن يعني تداري الموضوع والموضوع يعدي بشياكة، لا احنا نطلع نتهم واحد تاني. بس طبعا اتهام مبطن ان في شخص بارز في مجلس اداره بيحرض الجماهير وعنده لجان الكترونيه اشتغلت في يعني في عمنا اسلام. طب ليه يا جماعه؟ موضوع بسيط وسهل يا جماعه الخير، الصوره فيها غلطه وانا اتاكدت وخلاص والموضوع انتهى، ومصدر المعلومه اللي اداني المعلومه غلط وخلصنا والموضوع انتهى. ليه احور بقى واقعد الف وادور والكلام ده كله؟ يا سيد اسلام يا اونست، يا سيد اسلام اونست اتقي يعني. فدي حاجه يعني ايه انا حبيت ابدا بيها. طيب الحاجه اللي كمان لازم تكون عارفها ان احنا دلوقتي داخلين على دقيقتين ونص وانت لحد دلوقتي لسه ما نزلتش اديتنا لايك للفيديو. يعني مش معقوله كل مره لازم افكرك، يعني انزل دوس لايك للفيديو واشترك في القناه لو انت مش مشترك وفعل زرار الجرس. طبعا الناس اللي بتعمل لايكات والناس دي انا عارفهم وحافظهم، واللي بينزلوا انتوا 100 100، انتوا ناس 100 100، انا بس بفكر الناس اللي بتنسى. طيب اليوم انتهى بسعادة وتمام. واحد يقول لي ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل يا سيدي؟ اني لجنة بتاعة الاستئناف تقرر وقف الفصل في عقوبة كهرباء وتعليقها لحين الفصل في دعوى النادي الاهلي بقرار بطلان تشكيل لجنة الانضباط. وهنا ملعوبة. واحد يقول لي يعني ملعوبة من النادي الاهلي؟ زي ما قلت لك اكتر من مرة الاهلي مستف ورقه في الموضوع ده، صح؟ فاكر ولا لا؟ قلت لك الاهلي بيتعامل في الموضوع ده وهو مظبط ورقه بالملي، مفيش ثغرة، ماشي صح، قافل كل الثغرات، وبالتالي محدش عارف يلعب معاك. ليه؟ لان انت قافل كل حاجة، مش هتعرف تعمل حاجة. وحركة صايعة ان انت تروح للقضاء الاداري، حركه صايعه قوي، بوظت كل حاجه. حتى لو كنت بقى في نيتك توقف تعمل مش عارف ايه، لا كل عام بقى وانتم بالف خير وسعاده. واستناني بقى يا جدع لحد ما الجلسه، عايز اقول لك الجلسه ثانيه واحده اقول لك يوم ايه يوم ايه يوم ايه يوم ايه، هي غالبا يوم 15، يوم 15. لا الجلسه يوم 14 دي هتكون المحكمه بتاعت القضاء الاداري حددت الجلسه بتاعت بطلان لجنه الانضباط واللي الاهلي بيختصر فيها وزير الشباب والرياضه يوم 14 5. فيوم 14 5 معاك بقى يديك ويدينا طول العمر بقى ان شاء الله. فيوم 14 5 ده القضيه بتاعت القضاء الاداري الاهلي هيروح فيها عشان بيطعن في شرعيه اللجنه بتاعت الانضباط وقراراتها. وبالتالي لو المحكمة الأهلي خد منها حكم بأن الموضوع يعني غير قانوني، فكل سنة وانت بألف خير وبسعادة، وكده يبقى كأن كهربا ما خدش أي حاجة، لا هو ولا ضاضة. ما ضاضة برضو خلي بالك معانا برضو في القصة، هي برضو اديته برضو كمان 3 شهور مش عارف ايه. هو اي نعم ملهاش علاقة، هو بكرة عنده خلي بالك قضية. يعني بكرة المحكمة الاقتصادية هتجيب الموسيقار بسبب قضية سب وقذف تاني في الكابتن محمود الخطيب. يعني الراجل ده يعني
يعني مش عارف اقول ايه. المهم يعني ان بكره عندنا قضيه في المحكمه الاقتصاديه ضد السيد الموسيقار، ضد سب وقذف الكابتن محمود الخطيب. فيلا بالتوفيق بالتوفيق. فدي حاجه. طبعا قبل ما الكلام يطلع بتاع لجنه الاستئناف والكلام ده كله بتاعت المستشار عادل الشرباجي، كان طلعوا بقى ايه، الناس بتوع البليله قاموا جايين ضاربين لك خبر بتاع الزمالك مش هيسافر يا جدع ومأجلين السفر. معلش احنا مش مسافرين. طب ليه؟ قال لك والله معلش مش هنسافر الا لما نعرف ايه مش عارف ايه. وهنا احب افجر لحضرتك مفاجاه، وهو اني اصلا ما كانش فيه سفر. السفر اساسا بكره للجميع، ما فيش حد هيسافر اتنين، هو كله مسافر بكره التلات، سواء الاهلي او حتى الزمالك الكل مسافر بكره. الامارات الدعوه بتبدا من يوم التلات، هي مش سلطه اي حد يعدي داخل معاكم هنا، لا هي من يوم التلات ان شاء الله حضرتك. فطبعا الاخوه اللي طلعوا قعدوا يتكلموا عن الموضوع ده، فكل الكلام ده كله في الاونطه. الاهلي بس عنده مشكله في حوار السفر. واحد يقول له ايه الحوار؟ ان مارسيل كولر عايز يعمل تدريبه قبل ما يسافر. طب واحد يقول لي طب ليه؟ لان الراجل شايف ان احنا يعني ايه، مش عايز يضيع يوم. بيقول لك لو انا ما اتدربتش هنا فانا هسافر، فخلاص بقى يبقى مش هنتدرب، يبقى يوم طاير واحنا واخدين يومين اجازه، فكده يبقى يعني فاهم القصه. فهو عايز يعمل تدريبه قبل ما يسافر، يعني اتدرب النهارده. الراجل ده محب للتدريبات بطريقه غير عاديه. لولا ان اللعيبه واصله لمرحله يعني كبيره من الارهاق، انا بقول لك ما كانش اداهم اليومين دول. ولكن هو حاسس ان خلاص يعني انت لازم محتاج تديهم راحه بعد الفتره اللي فاتت دي. الشهر اللي فات ده خلي بالك الاهلي كان مطحون فيه مباريات كتير، سواء افريقيه او في الدوري او بتاع. فانت كنت مطحون، ومباريات ايه من العيار تقيل، حاجات صعبه مش حاجات هبله يعني. ف يعني خيرا الراجل عمل انه ادى 48 ساعه كانت راحه. هنشوف بقى حوار التدريب ده بتاع بكره هيعمل فيه ايه، او الاهلي هيعدل ميعاد السفر بتاعه برضه. هنشوف الحوار ده ايه اللي هيحصل فيه. القرعه النهارده كانت بتاعه كاس مصر، وقعت الاهلي مع منتخب السويس، والمباراه اتاجلت لاجل غير مسمى. يعني المباراه اتاجلت لاجل غير مسمى. الكاف بقى عمل حركه صايعه. كاف عمل حركه صايعه، بعت للترجي التونسي والامن التونسي بيقول له هو انت تقدر تامن بعثه النادي الاهلي اللي هتيجي تلعب مع الترجي ولا لا؟ واحد يقول لي يعني ايه؟ الكاف بعت للترجي قال له ان انت هتلعب المباراه، بس لسه الكلام ده غير معلن. اللي انا بقوله لك ده غير معلن. الكاف بعت للترجي والامن التونسي بيسالوا ان احنا هل تقدروا تامنوا بعثه النادي الاهلي ولا لا؟ واحد يقول لي هل هيكون في جمهور؟ لا مفيش جمهور، بدون جمهور. المباراه هتكون في تونس بدون جمهور. طب الناس ردت عليه بايه؟ حتى الان قال لك اوكي وبتاع، بس هم بيحاولوا يضغطوا ان هو يبقى فيه جمهور، بس ما فيش جمهور. الموضوع خلاص ما فيهاش يعني بعد اللي حصل والكلام ده كله. على فكره الراجل ابو منشار اللي داخل بمنشار كهربي اتقبض عليه، شفت صوره ليه كان بالكلبشات وبيقول لك اتقبض عليه. ف حاجه عظيمه. كمان عرفنا معلومه جديده والله اول مره اعرفها، وهي فكره الكوريك. انا كنت فاكره بتاع العربيه، لقيت الناس كاتبه كوريك كوريك كوريك. اتمنى ان نكون بنطقه صح يعني زي ما انتوا كاتبين، بس كاتبين كوريك. فانا الكوريك ده كنت فاكره بتاع العربيه. ما هو في كوريك بتاع العربيه، قال لك بقى لا ده كوريك ده بتاع اللي هو انا بقى كنت فاكره جاروف. لكن دخلت عملت سيرش على جوجل قبل بقى ايه ما اطلع اقول يا جماعه بتبطلوا فتي، لا اكتشفت ان انتوا صح. بس كتبت كوريك الاول طلع لي بتاع العربيه، فكتبت كوريك رملي اللي هو الرمل يعني، فطلع لي اللي هو البتاع اللي انا كنت عايزه. معلومة شكرا ليكم يعني، بصراحة ما كنتش عارفها، أول مرة أعرفها. أنا كنت فاكره جاروف يعني، أو اسمه جاروف. كنت فاكره جاروف. في ناس كتبت جاروف، لا هي غير صحيحة، زيك زي مش صح. في حد بقى أضاف معلومة قوية بس أنا آسف مش فاكر مين، قال لك جاروف ده اللي في البيت بس الكوريك ده اللي هو بتاع الشغل ده. الله أكبر. مية مية. فماشي. فدي حاجة لازم سعادتك تكون عارفها. يقعد يقول لي احنا مالنا ومال الكلام ده، يعني عادي ادينا بنضحك معاك يعني، مش شرط يعني كل حاجة تبقى واخدها في الكورة، بس خلي بس يعني. بمناسبة الزيطة بتاعت بتوع البليلة، ودي حاجة أخيرة بقى نختم بيها. يقول لك ان احنا يعني ملوك الصلاة. وشفت انا احمد ابن الموسيقار طالع يقول لك احنا عاملين انجازات ومش عارف ايه. فين يابا الانجازات دي؟ يقول لك احنا السنه دي عاملين مش عارف ايه واحنا ملوك الصالات السنه دي. فين السنه دي؟ السنه دي الاهلي كسبان 14 بطوله، انت كسبان 3. فين بقى الانجازات وفين الكلام ده كله؟ هو اي هري اي حاجه وخلاص يلا واديله ادي اي حاجه. فين
السنه دي الاهلي متفوق بشكل كبير جدا في الصالات. السنه اللي فاتت ممكن اقول لك كان في، يعني كان في دروب في بعض الالعاب مش كلها. يعني السنه دي انت عامل اكتساح في اغلب، في كل الالعاب. هما الثلاثه دول واخدينهم طايره، يعني 2 طايره وواحد حاجه مش فاكر بتاعت ايه يعني. فانت بتتكلم ان انت مكتسح في كل الالعاب. ده في العاب تانية ما بتتحسبش، خلي بالك والله في العاب ما بتتحسبش من ضمن ال 14 دول. فالمهم يعني ماشي، هنشوف الدنيا ماشيه ازاي. بس كده، سلام عليكم.